اجا واحد الفيلسوف قال له ما هو الله؟ شنو الله؟ اشرح لي. راح اقول مصطلحات صعبة هاي، يعني هي خاصة في علم الفلسفة. ايش قال له هذا الفيلسوف؟ قال له الله هو أسطقص فوق الأسطقصات. بس هاي العبارة سهلة، هاي العبارة ما أقدر ألفظها، شلون أفهمها؟ أسطقص فوق الأسطقصات. الأسطقصات شنو؟ أربع مواد: الماء والهواء والنار والتراب. ذني الله عز وجل خلق الكون من هذه أربعة مواد. فالفيلسوف شو يريد يقول له؟ يريد يقول له ترى الله مو مثل هذه المواد، الله فوق هذه المواد. زين، هذا تعقيد لو مو تعقيد؟ هذا عنده وضوح. فأنا سألت الفيلسوف أقول له دق على صفحة وأجي للقرآن أقول له ما هو الله؟ القرآن راح يجاوبني بسم الله الرحمن الرحيم ليس كمثله شيء. قوم انت بثلاث كلمات وخلي هذا السائل اللي ما عنده علم ياخذ المعلومة بسهولة. أنا ليش قاعد أضبب عليه؟